الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مظاهر الأمر جليل البرهان فخيم الاسم عزيز العلم وسيل العلم كثير الغفران جميل السماء جزيل العطاء وجيب الدعاء يمين الإحسان سريع الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر والمنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة الأرض الأرباب وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطعام واتقوا الله فإن التقوى ميلاك الحسنات وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أيد الإسلام والمسلمين
اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، في كشمير وفلسطين وروسيا والشام وبرما وفي أفغانستان. اللهم أيدهم تأييدا كاملا. اللهم أعزهم عزة وافرة. اللهم اهزم الكفر والكافرين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اهلك الهنود واليهود وأمريكا وإسرائيل الذين أخرجوا عبادك من ديارهم وظلموا عليهم وقتلوا نساءهم وصبيانهم وهدموا مساجدهم. اللهم اهلكهم. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم فرق بين قلوبهم. اللهم لا تسلط علينا من لم يرحمنا. اللهم وفق لنا أن ننفذ كتابك وسنة نبيك في باكستان. اللهم وفق لنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا مريعا مريعا نافعا غير ضار نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا منظرا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا مباركا واسعا وراحة عند الموت ومغفرة بعد الموت والعفو عند الحساب. اللهم أجرنا من النار. اللهم زحزحنا عن النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار والصالحين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأساتذتنا ومشايخنا ولإخواننا ولآمامنا وأماتنا وأخوالنا وخالاتنا مغفرة تامة كاملة. اللهم أدخلهم الجنة جنة الفردوس مع الأبرار مع الصالحين. اللهم توفنا